كاينه حاجة اقسم لكم بالله راكم شفتوها في التواصل الاجتماعي، انا خدمت عليها الفيديو، راني شفت مع كوريبا فيديو طال الوقت، خدا الوقت. ما في المسيله كاين واحد السوق في تقريبا في ال centre-ville من جهة la rocade، من جهة ال rond-point الخارجة، سوق خدمنا عليه الله لا يشوى فيه مؤمن، سوق كارثة كارثة، وخدمت عليه لا تشفاو جماعة خاوتي في المسيله. تحية لخاوتي في المسيله، ولاد دراج وناس برهوم وناس مقرا وناس المسيله، ياه وناس برهوم وناس بوسعاده، ياه خاوتي العزاز عليا. قلنا تحية ولاد دراج، ياه قلنا السوق هذا كان في حاله كارثية يا جماعة. كي نحبوا نكونوا. اعطيني السوق كيفاه كان، اعطيني هاو السوق، سوق الكارثة كيفاه كان في المسيله. شوفوا كيفاه كان، شفتوه؟ هاوليك من الخارجة تاع المسيله كارثة والله العظيم غير كارثة. ها كي نحبوا هذا السوق، كي تخدم التواصل الاجتماعي كاع يهضروا السوق بالمواصفات العالمية، السوق بالمواصفات العالمية، والله غير صح. ولكن القضية ماهيش هكذا، القضية هي انه كي نحبوا القضية بسيطة، كي نحبوا نخدموا بلادنا نخدموها. هاوليك السوق كيفاه كان، هاو السوق كيفاه كان. ولا خليه كمل فيديو، كمل فيديو. ها شو كيفاه كان، تقول سوق تاع قريش، تقول سوق تاع فيلم الرسالة. صراحة تحية لخاوتي في المسيله، كان سوق مبهدل مرمد. اعطيني الفيديو السوق كيفاه ولا. هاوليك سوق التجارة التجزئة المغطاه والجوار الخضر والفواكه. ها شو كيش ولا، اطلق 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 اطلق. ها كي نحبوا قضية تاع اراده وتكاتف الجهود بين المواطن والسلطات، اليد في اليد. ها السوق كيفاه ولا، شتو؟ ها سوق عالمي صح، نقيم ستة الله يبارك. تحية لولاد المسيله وتحية للسلطات المحلية تاع ولاية المسيله. ها كي نحبوا، ها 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 تقول راك في ايرلندا ولا هولندا. ها سوق مريقل نقيم ستف، ها قاضي حاجة خيرات الله يبارك. تحية لخاوتي في المسيله، وتحية لخاوتي في المسيله، وتحية للسلطات المحلية تاع المسيله. لا اليوم راكم كاع طالعين، سلطات تاع المسيله طالعين، جماعة اللحم طالعين، سلطات تاع المديه طالعين، الحكومة الجزائرية طالعه، وزير الفلاحة طالع، لمين دراجي طالع. والله يرحم خالتي حليمة، الله ادعو بالرحمة لخالتي حليمة، خالتي حليمة الله يرحمها. خلاص احبس.